2 3 4 5 هاك هادي 20000 30400 سي. هاك سي احمد. اجي بحالك نعلم. اجي لاباس بخير صحة. اش كتعاود؟ هي هذا الله يسهل عليك الله يرحم الوالدين. واش شفتك من لهيه جيتي؟ واش كضرك رجلك؟ كيتعرج رديتك البال من لهيه كتعرج. ها هي ها هي واحد ولا والو. ما يكون باس ما يكون باس. كيزدح. اي تيزدح. ما تنشوف منو الناس. بسم الله. 2 3 4 5 هاك هادي 20000 30400 سي. هاك هذيك 30600. اسمعني كاينه 10600 ديال واحد السيد سميتو حسن من اسبانيا، كاينه 10000 ديال واحد الدري سميتو رضا من المانيا، وكاينه 10000 ديال واحد السيد من قلعه السراغنه، هو راه كاين في برا ولكن ما بغى يعرف، ما بغات تعرف لا السمية ديالو لا الدولة هو فين كاين. هو ولد قلعه السراغنه، الاصل ديالو من قلعه السراغنه. انت شوف فاش تمشي تصلي دعي معاهم غير بالتيسير وبالتوفيق ان شاء الله. الله يخلف عليهم. وهذا الدري اللي قلت لك سميتو رضا من المانيا راه مازال غير كيقرا، وقال لي راه شد داك السيد راه حسيتو بحال الاب ديالي وبقى فيا، قال لي عافاك وصلوا ديك 500 درهم. الله يعطيه النجاح يا ربي امين، والله يسهل عليك انت. الله يخلف عليك والله يرحم الوالدين. الله يخليك. وانا كما قلت لك راه اي حاجة صيفط لك شي واحد ووصلتني انا راه غنجيبها لك. انت اتصل بك شي واحد وصيفط لك شي بركة عاون بها راسك راك تستاهل، يعني حيت واحد في عمرك راه ما خصوش الصراحة الله يخدم، ولكن ما حدا في المغرب ما عندك ما دير. قلت الخدام حاشتها عندك الفتاق؟ لا حول لا حول ولا قوة الا بالله. ما بغيتش نمشي ما قدرتش. خفتي؟ مشيت ايه مشيت. عندك امو؟ امو عندك؟ لا الدعم واقيلا ما كتشدش الدعم. غير الدعم. غير الدعم اللي عندي. كتشد الدعم. واني باش تعالج ما عندكش؟ لا ما عنديش. مشكل، لحقاش دابا الفتق بوحدو راه تقريبا العملية ديالو راه شي 160 الف. عامين هادي. عامين ولا 3 سنين. ومشيت قال لك تعطي 160 الف. 160 الف داكشي اللي قلت لك، دابا باقا 160 الف وعاد زيد الدوايات والمصاريف والعمول على مليون نيشان. قلت والله ما نحيدها، خلي هذاك نتسنى الاجل. الاجل ديالي الموت. ودابا فاش ذكرتيها ونتمنى يسمعك شي واحد شي ولد الناس ويجي يديك دير عملية. علاش لا؟ والله كاينين ولاد الناس. غير الحج. كاينين ولاد. بغيتي الحج؟ الحج سبحان الله العظيم، هذاك انا صغير وكنتمناه. والله العظيم كنتمنى. ونطلبوا من ربي يسرك فيه ان شاء الله. إيوة قبل ما يديموا الامانة امانته. ان شاء الله. الله يعاونك. تسلم. تهلا لي فراسك. الله يعاونك. المهم الاخوان شكرا للناس اللي تاقوا فينا، شكرا على الثقة ديالكم، يعني الامانة راه وصلت لمولاها، والناس يعني اللي كيخليونا ميساجات كيفاش نقدروا نساهموا، يعني ما عليكم تواصلوا معنا في الخاصة الاخوان، ومرحبا بالجميع والسلام.